अब मैं फ़ज़ीलतुश्शैख़ बक़ियतुस्सलफ़ हमारी जमात का सरमाया उनके ख़िताब से कबल तिलावत कुरान मजीद के लिए दावत देता हूँ। मोहतरम जनाब कारी अब्दुर्रहमान आबिद साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس رب إنهن أضللن كثيرا من الناس تهوي إليهم وارزقهم بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد
تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيم الصلاة إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إن شأنك هو الأبتر. صدق الله العظيم. والضحى